تعال اشرح لكم ال mod الجديد، شلون نستخدمه وشلون نلعب بيه. طبعا ال mod اسمه mod الابطال، تمام؟ كلش حلو ويخبل. طبعا ال mod بيه اربع اماكن تقدرون تنزلون بيهن، تمام؟ عزوز، شلون نصعد للمدينة الفوق؟ المدينة الفوق تعوفون ال mod كله لان مواجهات، تجون لهذا المعبد، تمام؟ شو نسوي؟ ندوس تحدي. من تدوسون تحدي لازم تبقون هنا دقيقة كاملة. وين نبقى؟ هنا، okay؟ لا تطلعون عنها، اكو ضوء ازرق، لا تطلعونه. بعد ما تبقون هنا دقيقة، خوش اخوان، يجيكم loot مرتب، تاخذون ال loot هذا المرتب ويعطونكم جناح. الجناح شلون نستخدمه؟ بس ندوس على الجناح. هسه راح اشوفكم الجناح وين يوصلكم. طبعا انا بالمائية وصلني البوشنكي، تمام؟ فهنا وين رحت؟ البوشنكي، قدامي معبد، رحت له. هذا المعبد بيه تحدي. شو تسوي؟ تاخذ ذني وانت طاير. شوف اخوان، تاخذونهن، بس تاخذونهن. تاخذونهن شنو تاخذونهن؟ اكو هاشتاج واكو loot، هم تاخذون ال loot. بعد ما تخلصون هاي السالفة كلها راح تنقلب السماء صفرة، okay؟ تجيكم دعوة بلون احمر. شوف اخوان، باع اخوان، باعوا وين هذا. ايه، اجت صعود، تصعدون للمدينة الفوق. المقطع الثاني اشرح لكم عن الرفيق. bye.